اهلا بيكم في حلقة جديدة من برنامجنا بنت علاء الدين. صحيح احنا عايشين في عصر التكنولوجيا اللي بقت جزء من حياتنا وما نقدرش نستغنى عنها، لكن زي ما اتفقنا اي شيء بيزيد عن حده بيتقلب لضده، والافراط في استخدام الموبايلات زي ما ليه فوائد كبيرة ليه كمان اضرار كبيرة، وبالذات على الاطفال. تابعوني في الحلقة هنعرف النهاردة أضرار استخدام الهواتف الذكية أو الموبايل على صحة الأطفال. طيب قبل ما نقول الأضرار، هل في أبحاث فعلا أكدت الأضرار دي ولا ده كلام مرسل ملوش أي سند علمي؟ في سنة 2011 المنظمة العالمية لأبحاث السرطان حذرت من إن الترددات المنبعثة من الموبايلات أو الهواتف الذكية بتأثر على خلايا المخ وبتسبب سرطان المخ، ولازم نتعامل معاها على إنها سبب للإصابة بالسرطانات زي السجاير والإشعاعات وغيرها. وفي سنة 2014 منظمة الصحة العالمية أكدت إن الهواتف الذكية أو الموبايلات بتأثر على مخ الأطفال. كمان دكتور ديفرا ديفاس الخبيرة في الإشعاع الكهرومغناطيسي أكدت إن الموبايلات بتصدر إشعاعات كهرومغناطيسية بتأثر سلبيا على صحة الأطفال، وقالت إن امتصاص الجسم للأشعة الكهرومغناطيسية دي خطر على المخ وبيؤدي لانتشار الأورام السرطانية. وكل ما زادت المدة اللي بيتعامل فيها الشخص مع الموبايل بيمتص الجسم الإشعاع ده، وكل ما زادت الإشعاعات زاد خطر الإصابة بالسرطان. تعالوا كده نلخص مخاطر الموبايل على الأطفال. نبدأ الأول بالجزء النفسي. أولا الموبايل بيؤدي للعزلة الاجتماعية للطفل، لأن الطفل بيقضي معظم وقته ماسك الموبايل وبيقلب في صفحاته وما بيشاركش أفراد أسرته أو أصحابه حياة حقيقية، وده نوع من أنواع الإدمان السلوكي. كمان استخدام الموبايل لساعات طويلة بيؤدي لعدم ممارسة الأطفال للرياضة بشكل كافي لأنهم ما بيتحركوش، وده بيؤدي لزيادة معدلات البدانة وانتشار الكسل ما بين الأطفال. كمان الموبايل بيزيد من تشتت الانتباه عند الأطفال وبيرفع من مستويات القلق عندهم. بيزيد تشتت الانتباه لأنهم بيبقوا مشغولين بالموبايل طول الوقت وما بيركزوش في أي حاجة تانية، لا في واجباتهم المدرسية أو المهام اللي وراهم. وبيرفع مستويات القلق لأن الطفل بيبقى في حالة ترقب طول الوقت ماسك موبايله ومستني حد يبعت له رسالة، مستني حد يرن عليه، مستني حد يرد على رسالته، وده بيسبب له قلق، وده بيزيد من حالات الاكتئاب عند الأطفال. كمان في دراسات أكدت إن معظم المراهقين اللي بيستخدموا الموبايل بيضطروا للكذب لما مثلا بيتسألوا عن مكان وجودهم أو سبب تأخرهم في الرد على الموبايل سواء على المكالمات أو على الرسائل، وده ليه أثر سلبي على أخلاق الأطفال. نيجي بقى للجزء الثاني وهو التأثير على صحة الأطفال. تطور المخ اللي عند الأطفال بيحتاج لتفاعل الوالدين معاهم، وبيحتاج لتحرك الطفل وممارسة الرياضة. كل ده بيقل لو استخدم الطفل الموبايل بشكل أكبر، اللي بيخفض فرصتهم في اللعب بشكل حقيقي. اللعب مهم لتطور الجهاز الحركي عند الطفل ومهم لتطور قدراتهم الاجتماعية. واللي بيزيد خطورة استخدام الموبايل للأطفال إن مخ الأطفال وخلاياهم العصبية بتكون لسه غير كاملة النمو، فالموجات الكهرومغناطيسية المنبعثة من الموبايل بتأثر على الجهاز العصبي بتاعهم، لأن مخ الأطفال بيمتص الإشعاعات أكتر بكتير من الكبار، لأن عظم الجمجمة عندهم أقل سمكا وطبقات الجلد بتاعهم بتكون أرق، وأنسجة المخ نفسها بتكون أقل مقاومة للإشعاعات. تخيلوا لو الطفل اتكلم في الموبايل لمدة دقيقتين، تأثيره عليه هيكون مساوي لتأثير حد كبير اتكلم ساعة في الموبايل. متخيلين الفرق؟ ده طبعا بالإضافة إلى أن استخدام الموبايل بيسبب ألم وتشنج في عضلات الظهر والرقبة عند الأطفال، وبيؤدي لاضطرابات في النوم وخاصة في حالة استخدامه قبل النوم على طول. كلنا طبعا عارفين تأثيره على العين، لأن الإشعاعة الصادرة من الموبايل اللي هي اسمها الإشعاعة الزرقاء بتسبب ضرر لخلايا الشبكية، وعلى المدى الطويل بتسبب مرض اسمه التنكس البقعي، وبيسبب صداع ناتج عن إجهاد العين بالإشعاعة الزرقاء اللي خارجة من الموبايل أو من جهاز الكمبيوتر، وبيسبب مشاكل كبيرة في النظر، وبيقلل قدرة العين على الرؤية البعيدة اللي هو قصر النظر يعني. والتأثير ده بيكون أكتر بكتير على الأطفال طبعا، لأن عينيهم بتكون لسه في طور النمو، فأعينهم بتمتص الضوء الأزرق ده بشكل أكبر من الكبار. والاستخدام لساعات طويلة للموبايل بيؤدي لجفاف العين وإجهاد العين واحمرارها، وبعد فترة ممكن يؤدي لظهور المية البيضاء أو حدوث سرطان في الأنسجة البصرية. في أطباء من الولايات المتحدة نشروا دراسة لهم. الدراسة قالت إن في اختلافات هيكلية في بعض مناطق المخ لدى الأطفال اللي بيقضوا ساعات طويلة أمام شاشات الموبايل، والباحثين أكدوا إن الفوارق دي
بيأثر على تطور القدرات اللغوية لدى الطفل، وأثبتوا إن استخدام الأطفال ساعات طويلة للموبايل أو حتى الشاشات الكمبيوتر بيأثر على تطور اللغة عندهم، وبيقلل من قدراتهم على إدراك الصور والتحكم العقلي وحتى اتخاذ القرارات والثقة بالنفس. لأن الأطفال اللي بيقضوا وقت طويل قدام الموبايل بيتكلموا بشكل أقل، لأن هم بيبقوا مركزين في الموبايل، لا بيتكلموا ولا بيسمعوا حد. طيب نعمل ايه بقى عشان نقلل من التأثير السلبي للموبايل ده سواء لينا او لولادنا؟ اولا لما نيجي ننام لازم نبعد الموبايل عن غرفة نوم الأطفال. لازم ما نسمحش الأطفال ان هم يحتفظوا بالموبايل أثناء نومهم ولا جنبهم على الترابيزة. وما نيجي نستخدم الموبايل يكون ده من خلال سماعة أو نستخدم السبيكر، يعني ما يكونش الموبايل ملامس للأذن. ثالث حاجة ما نستخدمش الموبايل والبطارية قربت تفصل، لأن الموبايل في الحالة دي بيضاعف من قوة الإشعاعات عشان يفضل محتفظ بأدائه. كمان ما نستخدمش الموبايل أو أي جهاز إلكتروني زي التابلت او الكمبيوتر او اي نوع من انواع الاجهزة الالكترونية لاكتر من 20 دقيقة متواصلة. لازم نعمل اي نشاط تاني نفصل بيه عينينا عن الجهاز، نركز عينينا على اشياء تانية تكون قريبة مننا، وبعدين نرجع نكمل شغل تاني لو محتاجين. ولازم نستخدم نظارات الحماية من الضوء الازرق لما نيجي نستخدم الموبايل او جهاز الكمبيوتر، وده بيقلل من ارهاق العين الناتج عن الضوء الازرق ده. وكمان النظارات دي بيكون ليها دور في تقليل اضطرابات النوم الناتج عن استخدام الموبايل عند الاطفال. وما نيجي نستخدم الموبايل نقلل الاضاءة على قد ما نقدر، ولازم نحدد اوقات معينة الاطفال يستخدموا فيها الموبايل عشان ما يتشغلوش عن دراستهم وواجباتهم، وكمان عشان استخدام الموبايل ما يشكلش اي نوع من انواع الادمان عند الطفل بحيث انه يحس انه مش قادر يقعد من غيره. ولازم نراقب نوعية البرامج والالعاب اللي بيلعبها الاطفال من غير تدخل مباشر مننا عشان الطفل ما يحسش انه متراقب. ونخش على اعدادات الموبايل بتاع الطفل، اعدادات بتاعت جوجل كروم، ونحذر المواقع الغير اخلاقية. لازم يكون للطفل وقت كافي للرياضة والنوم واللعب، وانه يقضي وقت مع اسرته بعيد عن استخدام الموبايل. اخر نصيحة ان الاعتدال ضروري في استخدام الموبايل عشان نقدر نتجنب الكوارث الصحية اللي بيسببها، ونقدر في نفس الوقت ان احنا نستفيد من تقنياته الحديثة بالشكل الامثل، وفي نفس الوقت نحمي اطفالنا من اضرار. تمنياتي للجميع بدوام الصحة والسعادة والعافية. كنت معاكم بنت علاء الدين.